باغي ندير لكم ستوريات ومني جيتي سؤال على غفله. شنو بالك في هادشي اللي طاري؟ شنو هو؟ رايك في هادشي اللي طاري؟ اويلي بلاتي. اجي زيد رجع، اجي قول لي شنو رايك في هادشي اللي طاري؟ شنو اللي طاري؟ رايك حبي عادي، راه انت دايزه عليك، انت دازت مضروره، عليا. انت خاصك تعبري، انت تقولي عادي، ما عندكش مناش تخافي. أنا- حيت انت حنا ما كنتخباوش من مور الشاشة باش نبينوا راسنا حنا راه صحاب ولا حنا راه حباب ولا حنا راه خوت. لا، حنا ناس حنايا عادي كنعبروا، عطانا ربي واحد الحاجة اللي كنقدروا نعبروا فيها على المشاعر ديالنا، داكشي اللي كيكون دارنا. حنا تضرينا بزاف، وخصوصا انا وياك تضرينا من هاد الناس بزاف بزاف فوق القياس. اسمعني نقول لك. قول لي. واحد الحاجة. يلا قول. انا متيقنه ان الحياة كتدور، الدنيا دوار. كارما اكيد. karma is bitch، ياك؟ و السمطه كدور وبزين وبزين كيقصح. oui. انا قصحني. oui. donc ضروري ربي واحد النهار غيجيب لي قصحو. oui. وانا تفرجت. oui. déjà تفرجت، اللهم لا شماتة. oui. انت عارف قلبي كيفاش عامل oui. وعارف la réaction ديالي oui. كيفاش كانت على داكشي كامل اللي هضرت عليه في الصباح en général. mais دابا كيجيني بعدا هادشي كامل نفاق. oui. كيجيني كلشي كيكذب. oui. كلشي كينافق شي، وانا ما كنقدرش نكون في هادشي، انا ما كنقدرش نكون في هاد ال groupe، ما كنقدرش، ما كنستحملش ديك الطاقة ديال النفاق وديال نضحك في الولاد الواحد وزائد واحد الحاجه، حنا قرينا les messages بجوج بينا الناس اللي كيصيفطوا لنا، وكل واحد دابا حنايا عايشين مع الناس اللي vraiment الناس واقعيين، زعما ماشي حنايا اللي في الشاشة وصافي، راه عايشين مع ناس اللي déjà تلاقاو ناس واللي déjà شافوا غير الناس بلا ما كيسلموش عليهم اصلا، وغير كيسمعوا، هي كيسمعوا في ودنهم. واليوم قرينا شي حاجات catastrophe، شي حاجة ما يمكنش. حنا اللي عندنا واللي déjà استقبلنا داك الشيء وجاتنا صعيبه، فما ادراك الناس جبرناهم عارفين شي حاجات كثار. مصدومين. حنا surtout مصدومين. كيقولنا كنقولوا لا. واش هادو، واش هاديك، واش هذاك، واش فلانه، واش فلان، واش فلانه، واش فلان، وراه سمعتهم كيهضروا فيكم، وراه سمعتهم فرحانين لكم بالشاشات، وراه سمعتهم فرحانين لكم بغاو يفرقوكم، وراه سمعتهم. وحده عاد قراها عليا قبيلاتي ملي كنا داخلين للدار، قال لي شوف هذا ال message. وحده واحد النهار اللي déjà حتى هي جات وطلبت السماحة حتى هي وبقات كتزاوج وكتطلب، ماشي مشكل، مسامح كريم. Mais ربي الا سمح لك انا مسامحة لك. قالت لك كتشوف live وحده كتاديني في كل شيء ديالي وانا ما عامله لا والو، وديك الانسانة اللي هي كتفرج ديك ال live عارفاني انا ما نقدر نعمل حتى شي حاجه، وهيدا كتقول بردت لي على قلبي فيهم، بردت لي على قلبي فيها، كتهضر عليها بردت لي على قلبي. هذه ما تسناش تبرد لك على قلبك، الا كنتي قادرة تعمل شي حاجة غير برد على قلبك غير انت، ما تحشاش في الناس، ما تمشيش تشتت عائلات، ما تمشيش تخلوض بين جوج ديال les couples. ربي يخلوضك، ربي يخلوضك جبالك من حيث لا تحتسبين. الهضرة بزاف وسكت حسن، خليت لك علاء. شو بغيت نسولك سؤال. شنو؟ دابا في هادشي كامل شكون اللي واكل الدق؟ تينا وامك. وانت. انا ماشي مشكله، انا الحمد لله راجل قوي، غنقاد راسي، غنحاول ما في جهدي، ولكن ماما. ماماك. واش عادي؟ ماشي عادي. واش عادي يدوزوا على مراة مسكينه هكاكي؟ ماشي عادي. يتحداوها، يتحداو كل ماشي شيء، عادي. يتغاضوا على وأنا كل شيء. شوف، اقسم بالله انا هادشي اللي دارني. هادشي اللي vraiment أقسم دارنا بالله. كاملين والله. في والله تخيلوا انني تجرأت وقلت للخوله خاصني شي حاجة نشربها باش غدا، باش من بعد ما نكونش في الوعي ديالي، باش ما نشوفش داك الشيء، باش حيت ما يمكنش ن supporter وحده شريرة عقلك بحال شي هكذا. حاجة. المشكلة ان حتى الناس اللي معاها عارفينها، ما عرفتش على من ساكتين، الله اعلم. ما عرفتش على وداش ما مثلا. عرفتش على خدمة. ما يمكنش على خدمة. رزق. بلاتي خليني هذه خدمة نهضر عليها. انا خدمة مشات لي ارزاق، وانا واحد الانسانة اللي مطلقه وعندي بنت وعندي والديه جوج ما خدام فيهم حتى واحد، وكنصرف عليهم كل شهر، وديك الخدمة اللي كانت عندي كتدخل لي مصروف ديال الطوموبيل ديالي. L'investi في ال contenu ديالي وبنتي اللي عندها مدرسه ووالديا اللي خصهم ما ياكلوا. جات في رمشه عين، الو السلام عليكم، ها شنو ها شنو ها شنو. قطعوا لها الرزق ديالها، حيدوا لها كلشي. و vraiment ديك الايام اللي كنت اللي vraiment مشيت من اضطريت، بحال اللي قلتي دابا ما كرهتيش تشرب شي حاجه. انا déjà شربت، انا اللي جبرتو قدامي شربتو باش، ولكن شوف، كنقول الحمد لله على ربي اللي واقف معايا واللي vraiment عوضني. اول حاجة من غير الارزاق جاوني من حيث لا احتسب، ولكن عوضني بهذا الانسان اللي vraiment ما يقدرش يدوزني وما واحد الحاجة بالنسبة لهذه الخدمة هذه، قسما بالله لا دوك الناس اللي كنا خدامين معاهم لا هما لا حنا، حنا كنا كنتخلصوا ومستافدين، هما كانوا مستافدين. ضيعوهم هما في الماركة ديالهم، لان ما بقاتش كيف ما حنا كانت معانا ديك الماركه، لان الماركة ديالو. كانت بحب. واش فهمتي علاش هما داروا لها بحال هكذا ولا داروا دوك الناس ولا حرشوهم باش هما يبقاو باينين؟ عرفتوا علاش؟ حيت ديك la marque اللي كنت انا خدامه معاها كانت منافسه، فهما ما كيعجبهمش شي واحد ينافسهم على الخوي الخاوي، زعما ماشي شي حاجه. هما عارفين فين كاينه ال qualité وفين كاينه داك الشيء مخربق وهيداك سبحان الله، ضيعوا الرزق ديالي وثلاثة د الرواح معايا وضيعوا الرزق ديال الناس اللي كنت خدامه معاهم، ولكن ربي فوق كل شيء. وانا قلت لك الحياة كارما وكارما صعيبه. الا اديتي خاك مسلم وحفرتي له حفره غطيح فيها، وانت ما كطيح فيها بشوية بشويه.